جربوها ولا تغيرون بالخلطة نهائيا، نفسها بالضبط سووها لان رهيبة. حليب بارد، كاكاو خام بدون شكر، وشوية نشا، ونخلطه بعد ما ذاب كل شيء على نار ضعيفة ونبقى نحرك. هسه ثخن عندنا القوام، نشيله من النار. كريمة سائلة، طبعا اذا ما عندكم كريمة سائلة استبدلوها بالقشطة. حليب مكثف، قشر برتقال. هسه نخليها فد ساعة بالثلاجة حتى تبرد. عندي هاي عجينة ال puff pastry، او اذا ما متوفرة استخدموا الكاهي. نشيل هاي الطبقة المقرمشة اللي فوق ونفتحها بهاي الطريقة، اللي بالداخل تصير طرية. نخلي عليها الصوص، نخلي طبقة ثانية عكس الاتجاه بهاي الطريقة. الطبقة الخارجية المقرمشة نسويها ناعم وننثرها هيك، ونكملها كلها على هاي الطبقات. نخليها بالثلاجة فد ساعة.